درت ثلاثة د master class وجوج les formations عند احسن les make-up artistes في المغرب، d'accord، وما عرفتش فين نخدم، والصراحة ما تيقاش في خدمتي، تنحس اني باقا ناقصه. باش تنصحني؟ ما يمكنش دوزي une formation عند احسن les make-up artistes وتكوني ناقصه. اصلا دوزتيها في المغرب. في المغرب ما عندناش les make-up artistes، عندنا les maquilleurs، alors تيكونوا غير حافظين ما فاهمينش. انا نقول لك la formation كي دوزتيها، بزاف الناس قراو عندنا، طالع لهم نفس ال plan. تتلقى تتمشي تتحطي زبالة الفلوس، bien sûr شي تقدر غير في 3 ايام master class، بحال اللي قلتي master class ولا formation، تيجيبوا لك موديل، تيجلسوها، تيصاوبوا لها الماكياج، bien sûr تكون باكيصه، تيصاوبوا لها الماكياج ويقول لك شتي وديري بحالو كيما درتي، واخا ترونيها يقول لك واو انت خطير، انت عندك مستقبل زاهر، صافي يدير لك شي شوية ديال الصبغه ويصيفطوك يصدروك، bye bye، الفلوس مشاو. alors هذا ضيع الفلوس وضيع الوقت. نجيك من الاخر، زعما ما عندك ما ديري، ان شاء الله ربي يعوضك، مشاو هذوك الفليسات، ضيعتي شي شوية ديال الوقت، mais c'est une expérience استفدي منها. alors حنا les pros خاصك تكوني maîtriser ال domaine ديالك 100%، يعني باش تدخلي ليا على فيلم، يجيك اي وجه جاك تصوري، تتكوني جالسة تما مخرج يشد شي وحده في ال casting تيقول لها هذه غتصاوب لها المكياج وها شنو بغيت، وما خاصكيش تزقليها. alors هنا كمختصين خاصك تضربها تلصق، ما عندكش الحق في الغلط، يعني خاصك تكون maîtriser ال domaine 100%، تخدمي مع des pros، ما تتفلاوش، تزقليها تقفري، هذيك الساعة يجرب عليك، يعطوك الشيك ديالك ويقول لك سير اختي من هنا ما نشوفش وجهك. alors هذاك الشيء علاش حنا في الاختصاص يكون عندنا le stress، يكون هذا و la perfection في الخدمه. هادشي هو اللي تتقري في ال programme. هادشي ما كاينش عندنا في المغرب. كاين التكوين المهني ديال الصالونات، الناس اللي قاريين تتلقاهم خدامين في الصالون، تيديروا la coiffure، l'esthétique، ومدخلين الميك اب حتى هو، فهمتي؟ هذيك القضية ديال حافظين ما فاهمينش، ماكياج واحد تيديروا على كاع الوجوه حيت ما تيميتريزيوش. par contre داكشي ديال ال nude اللي تتشوفيه كلشي تيديرو، داكشي تولي كيجي كي petit pain. خاصك تدخلي ليه على القاصح، حيت مثلا rouge à lèvres nude واخا يكون عوج راه ما غيبانش مع اللون ديال اللحم. par contre bordeaux ولا une couleur foncée راه فاش ديريها تتزقليها راه الفم تيديكالا. alors هاد الشيء كله قرايه، الفم كلشي عبارات، كلشي على حسب الهيكل العظمي، على حسب هاد les maladies، l'hygiène، هاد ال matériel اللي خاصك تشري ما تشريش، ضيع الفلوس ما خصوش يكون، les projets كيفاش تجيري l'équipe، كيفاش تجيري les clients، كيفاش روينه. هادشي هو اللي تتقراي باش تولي maîtriser ال domaine ديالك 100%. النصيحة اللي غادي ننصحك ان هادشي ربي غادي يعوضك عليه، صافي c'est une expérience، نساي القديم وغتدخلي عاوتاني حاجة جديده. هادشي اللي نقدر نقول لك. صافي، كانوا d'autres questions مرحبا، وحتى الناس اللي تيشوفوا الفيديو كانوا شي تساؤلات ولا déjà طرات لكم هاد ال plan، دوزتو des formations، شفتوا راسكم خاويين، راه ماشي غير نتوما، عرفوا راسكم ماشي غير نتوما، كاين بزاف الناس تيقراو عندنا، بزاف طرات ليهم، mais عادي، c'est une expérience خذوها. ملي تتعرف المجال ضروري تتقل في الاول باش تتافونسي، وهذا مرة اخرى ما تتقولش. صافي، تجي شي تساؤلات اخرين مرحبا.